الجمهور السعودي نرجع ونقول نرد بارضيه الملعب باذن الله. سمعوا الجمهور السعودي، اسمع. وهنا باذن الله اللي ما تنام عينه، السعودية قادرة ان تهزم اي واحد. قوي والله. وينه وين الكاميرا؟ وين وينه؟ تعال يونس، والله الوعد يوم الاربعاء، والله يا ويلك، وربي يا ويلك، بالديره راح يوم السبت والله. ما راح اعلق على المنشور، بس رسالة الى كل لاعب يمثل العراق، رسالة الى لاعبين منتخبنا الوطني، قتالكم هيك باكر يصير. اريد القتال نفس هذا، اذا مو قد القتال لا تحمل دريس المنتخب، ولا تحمل 40 مليون على اجتاف، ولا تمثل 40 مليون على اجتاف. قتال باكر، قتال يا موت يا فوز، هذا نريده من عندكم. قاتلوا ارضية الملعب ويجي الفوز.